كنا قاعدين ما فينا شيء، فات الجيش الحزب ال PKK، اجى طلعوا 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 من بيوتكم، طلعونا بليلة ما فيها ضوء قمر، شلون طلعنا ما نعرف، طلعنا براسنا طلعونا، شلون طلعونا؟ هن جايين ينهبوا ويحرقوا ويسرقوا ويساووا كل شيء، ما بعرف ليش شو عاملين لهم احنا. هون قالوا تعوا، اجى الحزب الجيش التركي كتر خيرهم يعطينا العافية، تعالوا اجينا تفرجنا هيك، هاي مو منظر، الله يعطيكم العافية اللي فرجيتونا وبدكم تساعدونا وتسهلوا امورنا ان شاء الله. ليك شاشتهم هون، اغراضهم، اواعيهم، ليك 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 ليك، شو هاد شو هاد؟ وين بدنا نروح بحالنا احنا؟